لو انت قاعد بتلعب طول السنة وما بتذاكرش ولقيت نفسك آخر السنة جايب في كل المواد صفر. طب وحياة لما انا لما وحياتي لا صفر. لو انت قاعد مأنتخ وما بتشتغلش وفي تقفيلة الشهر بتاعك جبت زيرو تارجت ومديرك مسكك بهدلك. جبت التارجت ولا لا؟ انا دي كان هعرفك الطاقه اللي على حق ربنا يا ولاد يا ولاد الكلب يا جدع يا ولاد الكلب يا جدع. مش عاوزك تزعل او تضايق نفسك، الرقم اللي انت جايبه ده رقم مش بسيط، ده رقم معقد جدا، عقلنا البشري بجبروته مش قادر يستوعبه. رقم له تاريخ موجود من 1500 سنة، بس يا ترى هو مين اللي اخترع الرقم ده؟ وهل هو رقم مهم قوي كده؟ وليه؟ الحضارات القديمة ما كانتش تعرف حاجة اسمها صفر. عندك مثلا الحضارة البابلية في القرن الثاني قبل الميلاد، كانت الأرقام عندهم عبارة عن رمزين بيفضلوا يغيروا في ترتيبهم، مرة يحطوهم فوق بعض مرة جنب بعض، وعملوا من الرمزين دول 60 رقم من 1 ل 60. وفي سنة 500 قبل الميلاد الإغريق والرومان طوروا شوية في موضوع الأرقام، بس فضلت برضو الحضارة المصرية واليونانية والرومانية ما يعرفوش حاجة اسمها الصفر لغاية ما وصلنا القرن الخامس، وتحديدا في الهند وبالأخص في مدينة اسمها نيرفانا. كانوا بيعملوا الحركة دي بإيديهم كرمز للهدوء المطلق والاسترخاء. عارف لما تبقى حاسس بالولا حاجة؟ أهو ده بقى رمز الولا حاجة. وهي نفس الحركة اللي بتعملها دلوقتي لما تكون بتلعب يوجا عشان تهدي أعصابك، وأخدوا من الشعار ده الدايرة وخلوها رمز للاشيء والأبدية والخلود، لأنها الدايرة وملهاش نهاية. وفي القرن السابع عالم الرياضيات الهندي براهما جوبتا كان أول واحد يعرفنا إيه هو الصفر بشكل واضح، وقال إنه رقم لو جمعت عليه أي رقم يديك نفس الرقم، ولو طرحته يديك نفس الرقم برضه. والموضوع بدأ ينتشر من الهند لكل العالم لحد ما وصل للعرب، والعالم محمد موسى الخوارزمي عمل الصفر بقى اللي احنا نعرفه دلوقتي. لكن في ناس رفضت الفكرة دي زي الإمبراطورية الرومانية ورجال الدين في أوروبا. قالوا إن الصفر بيرمز للشيطان، وقالوا إن كل شيء من صنع الله وكل لا شيء هو من صنع الشيطان. والمنطق اللي بيفكروا بيه واللي خلاهم يقولوا كده إن العقل البشري مش قادر يستوعب إنه يشوف حاجة مش موجودة. أنا لو سألتك كم عصفورة على الشجرة دلوقتي هتقول لي أنا شايف 3، لكن تقدر تقول أنا شايف صفر؟ تقدر تشوف اللاشيء، وعقلك علشان يحدد الشيء وقيمته لازم عينيك تشوفه الأول. يعني لو كشاف نور اشتغل قدامك، طالما النور جه قدام عينيك عقلك على طول هيعرفه، لكن عقلك هيعرف اللاشيء ازاي وهو عمره ما شافه؟ اللي قدامك دي سكارليت هوارد، طالبة دكتوراه في المعهد الملكي للتكنولوجيا في ميلبورن. عملت تجربة جميلة جدا، جابت مجموعة من الأطفال سنهم أصغر من 6 سنين، وجابت لهم ورق محطوط فيه عدد من النقط، وطلبت منهم يختاروا الورقة اللي فيها عدد نقط أقل. وكانوا فعلا الأطفال بيفضلوا يجاوبوا صح لحد ما تحط في وسط الورق ورقة فاضية جنب ورقة فيها نقطة واحدة بس. وهنا كانت المفاجأة، أكتر من 50% من الأطفال كانوا بيجاوبوا غلط، بيختاروا الواحد على إنه أقل من اللاشيء. ولما سألوهم إيه هو الصفر ما كانوش بيعرفوا يجاوبوا، كانوا بيقولوا إن هو ولا حاجة. Arthur, do you know what zero means? It's none. بس هل يا ترى إحنا بس كبشر اللي عندنا المشكلة دي؟ هل في كائنات تانية ممكن تشوف اللاشيء وتعرف قيمته العددية؟ خليني أقولك إن النحلة عندها خلايا عصبية أقل منك ب100,000 مرة، ولما عملوا معاها نفس التجربة وكانت النحلة بتقف على الورق اللي فيه نقط أقل، كانوا بيدوها زي حاجة مية بسكر كمكافأة ليها وعشان يعرفوها إن هو ده المطلوب منها. والمفاجأة الكبيرة إنهم لما حطوا لها الورقة الفاضية جنب الورق اللي فيه نقط، كانت الصدمة 80% من النحل جاوب صح ووقف على الورقة الفاضية. 80%، انت متخيل؟ يعني الحشرة اللي انت بتقول عليها حشرة دي طلع عقلها بيستوعب حاجات عقلك البشري انت ما يقدرش يستوعبها. بس الصفر كرقم فيه حاجة غريبة قوي، انا ممكن اطرحه او اضربه او اجمعه بس مستحيل اقسم عليه اي رقم. يعني لو جربت تقسم 5 على 0، أعظم آلة حاسبة في الدنيا مش هتعرف، وهو الرقم الوحيد اللي كده. يا ترى إيه السبب؟ أشرح لك ببساطة. لو طلبت منك تقسم 10 على 2، يعني أنت محتاج تشيل من 10 رقم 2 5 مرات، لكن لو جيت تقسم 10 على 0 هتشيل 0 من 10 تفضل 10، فتشيل 0 من 10 فتفضل 10، وهتفضل تعمل كده إلى ما لا نهاية. علشان كده أي حاجة بتتقسم على الصفر بتساوي ما لا نهاية، وده شيء مش موجود في أي آلة حاسبة. وبعد التاريخ ده كله والتعقيد ده كله يجي مديرك يزعق لك إنك جايب زيرو تارجت. أنا عاوزك من النهاردة بكل شجاعة ترد عليه وتقول له إن من غير الصفر حسابات الشركة كلها هتقف،
لان مش هيبقى فيه كسور ولا ارقام بالسالب ولا هيعرفوا يحسبوا مرتبه اصلا. ولو الصفر مش عاجبه بقى يبقى يرمي اجهزة الموبايل والكمبيوتر اللي شغال عليها طول اليوم دي، ويقفل بقى الفيسبوك والواتساب والانستجرام وكل الابليكيشن دي. وده لان كل انظمة الكمبيوتر متبرمجة برمز ثنائي، والرمز ده هو صفر وواحد، فبالتالي من غير الصفر كل الأنظمة دي هتقف. وخلي مديرك بقى لما يروح يطفي كمان بالمرة التلفزيون والميكروويف والنور، خليه قاعد في الضلمة. ما هو عداد الكهرباء مش هيعرف يحسب استهلاكه من الكهرباء من غير ما يكون في رقم صفر. ده غير انه لما يتعب الدكتور مش هيعرف يقيس له نبض ولا حرارة ولا وزن ولا طول. وكل الأجهزة اللي في المستشفى هتقف لأنها شغالة برضه بلغة البرمجة بتاعت الكمبيوتر اللي هي صفر وواحد. وبالمرة كمان خليه يبيع عربيته. ما هي العربية هتقيس السرعة ازاي أو البنزين من غير الصفر؟ ده الجي بي اس نفسه مش هيعرف يوصله لأي مكان، لأن القمر الصناعي لازم يعرف نقطة البداية اللي هي بالنسبة له النقطة صفر اللي انت واقف فيها. يا بجحتك، يعني انت واقف في النقطة صفر ومش عاجبك الصفر؟ هات لك عربية بحصان بقى. انا والله نفسي اقول لك بص النص الكوباية المليان، بس المشكلة انك مش هتعرف برضه تحسب النص من غير الصفر. فيا ريت الموظف او الموظفة عندك لما تجيب زيرو تارجت ما تزعق لهمش، عشان دول ما جابوش رقم تافه زي ما انت متخيل. ده رقم انت نفسك عقلك البشري مش هيقدر يستوعبه. ويا ريت اللي يجيب زيرو تارجت يشير الفيديو ده لمديره وما يخافش، علشان يعرف قيمة الصفر كويس، ويشترك في القناة عشان يشوف الفيديوهات القديمة ويستنى الفيديوهات الجديدة. سلام، اشوفكم الحلقة الجاية.